السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكن يا حلوين؟ بدي أعمل يا حلوين مغربية. نظفت 3 فخاد دجاج، فيكن تعملوا بالدجاج اللي بدكن إياه. 3 فخاد دجاج قلبتهم شوي، حطيت لومي وشوية فكشتنات ورق غار وهيك. هلا بسلقن، بس خلص سلقن لبين ما ينسلقوا بنشيلهم، بس ينسلقوا بنشيل زفرتهم، بنشيل الدجاج اللهم صل على النبي، وبنفتفته. وهلا بننقع المغربية، وهاي الحمص المسلوق، وبنرجع لكم نقول لكم شو عملنا. وهون قلت الفتوش حضرتها، بس بضل دق لها الثوم مع زيت وحامض، اخر شي بحط لها اياهم قبل الفطار بشوي. وهاي شو اسمه المغربية نقعتها لحتى التش، لحتى تكبر الحبة. بنرجع لكم. وهون حطيت كيلو طحين، بدي اعمل عجينة البيتزا. بحط عليها شوية ملح. اللهم صل على النبي. نتفة سكر. ظرف خمير مجفف. اخلطهم. هلا بحط لهم شوية زيت، بحط لهم بعد زيت وبيضة، وبقلبهم شوي، خليهم يقلبوا، وبعدين بنرجع نزيد المي. حطيت الزيت، هلا بخلطهم شوي اول قبل ما احط اللهم صل على النبي البيضة، برجع بحط البيضة. هاي ما شاء الله العجينة خلصت، غلفتها بالنايلون ونتركها لترتاح لما نخلص باقي الغراض. هاي حضرت لي شي 3 علب طن فيش ونص و اللهم صل على النبي ذرة. والصلصة تبعت البيتزا حطيت لها ملح، واللهم صل على النبي حطيت لها ملح وزعتر، طلع كتير طيبة مع الزعتر. هلا بغطيها. شلت الدجاج من قلب الطنجرة وصفيتهم بطنجرة أصغر لمرقة الدجاج، وحطيت البصل لينسلق معهم. وهلا بدي، هلا الدجاجات بدي فرفطهم نسلهم. هون بلشت اقلب المغربية. بصير حط لها شوية مرقة، شوية زيادة، شوية مرقة، وبقلبها. حط لها بهارات. بهارات المغربية هن الكراوية. بسم الله. هاي كراوية، وهاي قرفة، بنقلب. شغلة. حط مي. مرقة الدجاج. هلا بقلبهم وبرجع. هاي قلبت المغربية، بعدين حطيت لها الحمص والبصل وقلبتهم، رجعت مع بعضهم، رجعت حطيت بهارات الدجاجات، سقطتهم، سقطت الدجاجات. هلا بغطيها، بنوص تحتها لكمل بقية الأكل. وهاي حضرنا أول صينية بيتزا نحطها بالفرن. مرات ولا مش؟ ما شاء الله ما شاء الله، ما خلونا نكمل السفرة، ما شاء الله بلشوا. أنا لحالي عم بشتغل اليوم. Bye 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 bye.